لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله، الله أكبر، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. خوتي كثروا لنا من الله يبارك ما شاء الله، والعين حق، واللي ما يقولش الله يبارك أنا ديما نقول في بلاصو الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. وهذا هو الحسون القسنطيني الأصيل، ويبقى ديما أحسن مقنين هو الحسون القسنطيني أصيل. راكم قاعدين تشوفوا هاي السلالة تاع خوكم مراد، كثروا لنا برك من الله يبارك ما شاء الله. نتوما عليكم بالدعاء وحنا علينا بالجديد. خوتي درك نعت لكم واحد التصويره بارطاجوها des amis عندي انايا. كاين واحد الانسان ماتولو الفروخه تاعو، هاي التصويره ربي يبقي السر. كاينين des الناس بزاف قاعدين يموتوا لهم، وانا ديما نوعي ونقول اللي يشوف حاجة مليحة واش يقول، يقول الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، ربي يبقي السر. وصلنا لواحد الوقت تكسب فيلا والله لا قالك الله يبارك، تكسب سيارة والله لا قالك الله يبارك، تكسب مقام كيما هادو اللي قاعدين نشوفوا فيهم. اقسم لكم بالله مع تنعتل من نشوفوا ما كانش 5 دقائق يموتوا. وهذا بكل من الحسد والغيرة، ويتمناو لك زوال النعمة. les amis ما تفهمونيش غلط، انسان كيشوف حاجة كيما هذه واش يقول، يكثر من الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، هكا باه يبارك فيها ربي. وما تنساوش خاوتي دعيونا معاكم، كملوا la vidéo او مليح بربي ان شاء الله، ومازال جديد، وفي الاعادة ديما كاينه افاده.